انت joueur ولا شنو؟ اه. باقي نعرفهم، انت ما عرفتكش. لا، بارادو. اه، فرادو. جديد في بارادو ولا قديم؟ ها؟ جديد في بارادو ولا قديم؟ عندي 4 سنين دوك. آه، بارك. اي مليح، ماشي مزيان. لا. دخلش روحك حمزه، انا ندبر راسي. حمزه، ما ندبرش، انا ندخلش روحي، أنا ندبر راسي. والله كان على بالي هكا ما نروحش عند الحفاف نجي نعم. داير. ما ستيكاكش بيا. اه. لا، نزيد شوية شعر من شوية شعر من ودنك، هي ما عمرها شعر. هاو الشعر هنا ما تراسيتش. وش دير لي؟ حفاف هكذا، انا هكذا. دوش صباح، غسلت. لا لا، حفاف دوش تما، هو يدوش لك، هو كلش. ما عمر شعر. ستيكيكش هذا، ستيكيكش هذا حفف، غير ارمي له الماء هذا. حفف والله. اللي كيديوه. جوز لعندي في وين؟ الصالون عندي في سعيد حمدي، عندي salon. Façon كي تكملوا l'émission نعطيك ال carte visite ديالي. اه يا خلاص، سعيد حمدي قريبه. اه، غير هنا. إيه. آه. و les soins، انت تبع les soins؟ زعما شعرك تاع la peau تاعك وتشك. ما نتبعش، وراني حاب نولي نتبع. Les joueurs راك تعرف ما. ومن بعد عطاني carte visite. اه، façon كي كملوا l'émission انا هنا. اه. انا فتحت صالون علاش؟ جا les joueurs، ماشي n'importe lequel يجي يخدم عندي. مع les joueurs نخدم، غير مع les joueurs، parce que انا نشوفكم تجوزوا في les plateaux. صح. جوزوا catastrophe ولا غير catastrophe. تبان تسهر انت. اه. ترقدش؟ نرقد. Parce que عندك لسان. هذوك عندي ملي كنت صغير. انا شعرك ماهوش عاجبني. اه. مش عاجبني. نجي مالات ستيكي. ها ارواح دير même ال coupe هذه خلاص، ال coupe هذه خلاص démodée، فاهم؟ صح. كي تخلي تنحي كاع الشعر هنا دا ما والو، نقشر على بالك. لا لا، دار لي هذيك لا لا كلها. قشرة نديرو الوجه على بالك، نبدلو ال coupe، جوج هكذا في البلاطو. اه. Impossible شريك. بجال يبس ثاني كيولي كثر. الجال ما خايف على شعرك. لا لا، يبس، نكره كي يبس هذا. كل ردك اش دي تبي تجوز l'émission، معليش جوز l'émission، بعد عاود دوش و ها والجل تاع الصح هذا هو. هاي الماركة الماركة هذه هي الماركه، كاين ني شني يديك ني جيتك. بدلوها ال coupe، بدلوها ال coupe، جوز l'émission بعدا عاود بدل انت، ومن بعد باش كيما حبيت كي تكون. انا وين l'émission انا واحد ما نخليكش تجوز هكا. اه. خلاص، كيما تحب. مش الشامبوان باه تغسل تاعي. ما شامبو تاع كيراتين. لا، على بيها القشرة، قشرة منه. صابون الطرف، شعري صابون الطرف، ما كاين ni shampoing يديك ni جيبك. صابون طرف. صابون طرف شعري، ni produit chimique ni والو، sec، sec ديرو سيشوار ومن بعدك فيه يولي. كاين ni shampoing ni kératine ni والو، kératine. Même ال coupe الفوق هنا ماهيش سوا سوا، شغل ماهيش سوا سوا. وين هذه حطيتها؟ عند غيلاس. جل كنتي ناس ما فهمتش القشرة من جات. شامبوان هذا كي تشوا shampoing، mais la peau تاعك بالك. انا خادم غير مع les stars، انا عندي 6 mois ملي دخلت l'Alger. الله يبارك. كنت نخدم في صدى الملاعب، تعرف صدى الملاعب؟ مصطفى الاغا تعرفو؟ صدى الملاعب تاع MBC. اه. راك تقول لي ايه برك. موالف نشوفو. اه، اللي يجيب les stars وكاع نخدم تما. اصبر، خنقتني هذه، نغسلها غير شوية. مشيت حوايجك. حوايجك تخاف نقيسك. ها اصبر برك معليش. لا خادم غير مع راغب علامة، راغب علامة انا كنت نمشط له تشافي كيما جابو انا مشط له. الله يبارك. يبارك فيك خو. واحد شو عندي للصالون تشوف ردك. لا عندك شعرك شباب، هي شعرك شباب mais ال coupe ما شعر ما تجيبهاش سوا سوا، شو شعره طويلة شعره قصيرة شعره طويلة شعره قصيرة، فهمت؟ انا ال coupe هذه شغل خليته يحفلك كيما يحب. ولا انت قلت له هكا l'émission. ولا انت قلت له هكا نص منا نص منا. استنى راني نكسلك فيه، اصبر خويا تقلقت. لا نشوف برك. هي نص منا. المهم الكوبات تاعي اللي même اللي درت 2017 كاع جدد كوبات اللي عندي، خدمش بالقديم انا يعني toujours نتبع الجديد انا يعني. كوبا هذه خلاص démodée داك دايرها شريكي، démodée قديمة déjà عندها 3 سنين تتعاود تولي t'avancer normalement. الفرقة راهي à la mode دوكا، الفرقة هذه راهي à la mode. هاي à la mode. علاش انا نتبع la mode؟ انا كيما تعجبني تحفيفه ولا كوبا هذيك هي. بصح كاين كوبا ماشي دير كوبا ما تخرجش عليك. دوك par exemple انا الكوبا تاعي ما تجيش على شعرك، ما تجيش على راسك، شايف كيف؟ كل واحد راسو والكوبا تاعو. الفرقة راح نردها à la mode، انا نردها لكم à la mode، نردها. شو مأمني ولا شو مأمني؟ ندير لك les mèches. لا بزاف نطول déjà. لا les mèches ليه؟ لا c'est pas. حكايتها un quart d'heure. Les mèches غير ساهل كيف انا نخدم انا ومن بعد انا نتحاسب عليك انا ومن بعد لا كي تجوز. c'est pas la peine les mèches، لا c'est pas la peine. شت كريستيانو اللي دايرهم كريستيانو، شت les mèches اللي دايرهم هكاك نديرهم لك. لا c'est pas la peine les mèches. والله خذ الراي، خذ رايي. انا proposer عليك. لا c'est pas la peine. بهذيك التحفيف على بالي بلي نونسيك يعيطوا لك وكاع على بالي على بالي. ودي خليني ما تلونسينيش غير هكا normal. راني نقول لك. déjà. راني ملونسي وين déjà. ملونسي؟ انا ما نعرفك، شو كان ملونسي نعرفك. ما الوقت ولا تعرفني. برادو قلت لي لا. ما نعرفكش. اصبر شو حواجبك راسيهم لك حواجبك. لا si. لا. si. لا. اصبر شو. صح حمزة. اصبر هذا شعره grave هذا، اصبر. بصح الكوبا هذه هكذا. لا. اصبر حمزة، خليني خلي له غير وجهه شوية. دقيقة خليني نكمل خدمتي ونجوز، خليني نبيفي يا ربي حكايتها 10 دقايق. اصبر بالك حوايجك شري. بصح دير اصبر ريح ما تبقاش تزغد، ريح. بصح دير la laque فوق شعري هكا يوم بدا يبس هكا، راني نقول لك الكوبا ماشي هكذا. معليش نستيكي روحي وحدي. نستيكي نستيكي روحكم وحدكم، خلينا نشوف نستيكيك. اصبر اصبر شو هذا حفاف، شو حفاف معمر شعر ليك مطراسي، شو ماشي مطراسي. اصبر شو مطراسي، واش طراسي؟ اصبر تشوف اروح. هاي الشعر احنا ناكل الشعر هذا الشعر نحيولك شوف. بصح دوك الكوبا شو كاش درت؟ لا الكوبا طراسيلي ومن بعد شو انا ندبر راسي تاع لا دوك نردك HD. جيت لي noir نردك HD. لا راسيلو هذا الشعر. لا كاين شعر انت ما توشيليش حواجبي واش بيك؟ رضا علاه دينا تمسخر بيا يا اخو، توشيلي حواجبي. شو كاين شعر هنا هذاك زيادة وكاع. بصح ما خليها حواجب، خليهم ربي دارهم هكا، خليهم هكا ما توشيهمش كاع. ما جاياش هاك شغل جاي. مريض هذا والله. شعرك من الفوق ماهوش متراسي، التور ماهوش متراسي تاع شعرك الفوق ماهوش متراسي. اصبر ما يدير والو. اصبر حمزة انا خدمتي ما ندبر راسي. اصبر. انا وحدي نستيكي روحي. كان مليح علاش خليتو شي؟ لا ما باليش انا. اصبر شوف. لا تراسي لك الفوق. اصبر. لا ما تراسي. اصبر شو الشعر معليش خليها كيما راهي. انا نقول لك خليها كيما راه، ما توشيهاش كاع. شوف خليني نخدم. لا. شوف، لا، ما نخليكش، هذا بصح هذا راسي ماشي راسك، ما نخليكش تخدم. انا نقول لك ما توشي. وهذا راسك تحكي عليه خويا حمزه. انا ما مضاي نخدم غير مع les stars، جايب لي خيرتهم لعيبة تاع اليوم، لعيبة تاع اليوم خيرتهم لعيبة تاع بعد اليوم. هذاك يولي غدوه حاجة كبيره، واش تقول لي عليه؟ قول لي خيرتهم. شكون كبير؟ انا ما نعرفوش اصلا، ما نعرفوش خويا. يا خو ما توشيش. انا هضرت مع شعرك. شنو نقول لك؟ ما توشيليش. نهضر معاك normal، تقول لي نتوشي لك، حط شوف. نحي يدك، نحي. ما توشيليش، نحي لي déjà هذايا، ما توشيليش. حمزه، خليني نكمل خدمتي، اروح ليا، خليني نروح. خلاص يا اخو، ما تكملش. انا نستيكي روحي، ما نكملش خلاص. نقول لك ما نكملش، تقول لي هاي هاي. خلاص. ريح خلاص، خليني نكمل بيه. اصبر بالك حوايجك، اصبر. قص التريكو تاعك. ما هكذا. بالك تريكو تاع 2 زورو، بالك تقيسو. تاع 26 زورو. قاعد شبيه ار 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 ار. تريكو تاع 2 زورو نحيو. شوفوا شوفوا. عطيني سربي. خلاص، هاي ندير لك la كورة. ما دير لي والو. هاي نعجبك بلا. ما دير لي والو. هاي. نقول لك ما دير لي والو. لا لا وجوز، لا لا. يا ودي ما دير لي والو، دير روحك، دير اللحية ديالك، دير. لا. انا مش راح نجوز في التلفزيون. خلاص دير. لا. لا لا، مش حنجوز في التلفزيون. انا كان نجوز في التلفزيون نبين لك كيف. علاش؟ هاي هاي هاي، خلينا نروح. حمزه حمزه، الوقت الوقت، خلينا. هاي الوقت باش تجو. هاي هاي، ريح، هاي اروح اروح. خلاص نجوز هكذا يا اخو. هاي تريكو، نسيك لك تريكو، شوف تريكو تريكو. لا لا، دوك نسيكم انا يا اخو. ها تريكو، ها تريكو، اصبر خي، اروح اروح، بلالاك بلالاك تسقم. لا تسقمش خلاص. بلالاك بلالاك تريقل. معليش، خليها هكا. باش تفيكس، اصبر اصبر، هاي والله هاي. اصبر يا خو دقيقة نسقمو، بعد دير لالاك ديرهم كاع. بصح انا خدمت يا رواح، ما تكسرش راسك. يا ديما ما انا خدمت، انا كوافير يا خو ماشي joueur. انا نجي نجوز لي. كنت على بالي، كنت على بالي بلي هكذا كنت تستيكي صحابك. هاي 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 هاي، اروح اروح لي، خلينا نروح حمزه. هيا نروح. كيف نروح؟ نتحاسب عليها انا ومن بعد هذاك يجوز. نقول له حفف لي. هاي والله دين. اصبر. يا خو معليش، دقيقة دقيقة نمشطو، بعد دير بها. يريح، خليني نكمل لك، يريح، انا نكمل لك، خليك من المراية، خليك من المراية. يا خلاص يا ديرها، انا نقول لك دقيقة وش بيك؟ بصح انت ريح، خليني نخدم لك انا. ريحش خلاص، ريح، تجي تخدم لي، ما خدمتليش دوك نخدم. ماشي ما خدمتلك، انت ما خليتنيش نخدم. اروح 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 اروح، انت ما خليتنيش نخدم. هايا. زيد تبدلوه راسك انت، تحبط راسك. طيب اخي هبط في راسك، طلع راسك، طلع. دير لي في وجهي، عطاني نعرف ندير. هكذا فما لا عيط لي حمزه، حمزة لا عيط لي حمزه، حمزة لا عيط لي حمزه. توشي له وجهه شوية كيما انا fond de teint وصاي. شكون هذيك كوبا كان دايرها؟ يجوز هو حبها. كيف هذيك كوبا يجوز بها في l'émission تبهديلو. ها سيليما حمزه، سيليما. صاي وجهك مليح. خلاص. ما تزيدش توشي خلاص. خلاص شعره برك نستيكيه له، اروح. لا لا، ما تستيكيه. خلاص نفيكسيه لك، نفيكسيه لك، اصبر. دير لي في وجهي بصح. انت تبان لك في وجهي تطلع باش نضرب غير هنا في ال devant. هاي هاي. ندير. اروح. هات هات هات، اروح اروح. هاي ريح تعيش، خلينا نروح باش نريح حمزه، خليه شوي يريح، خليه شوي يريح، خليه. بعد شو حمزه؟ حدي والله ما نريح وتجيب لي. بعد حمزه، بعد حمزه. هاي نبقى نجري موراك انا دوكا. ريح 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 ريح. ما ريحش. ريح ريح ريح. دوك ريح دقيقة. علاش الحكيم؟ كيف انا راني خدامه هنايا، ماني راني شغل باطل هنا، نخدم هنايا. ايه خدمتي. ما تخدمليش. ايه خدمتي. ما انا قلت لي بصح يجي واحد يقول لك انا ما تخدمليش. معليش ريح، شوف هاي شوف. عندنا حي la lame ديالك. شوف شوف وحده خليها معليش هكا، داني ربي هكا هذه معاود. هذه خلطت فيهم، خدمتهم من قبل، خدمتهم من قبل. كاجاك حتعرف اللي انت. هاي صاي خلاص. سيد عطال، هذا خونا هذا اللي caméra cachée. وصحابك اليوم الهند كاع على بالهم، طيب هو يشوف فيك فوزي كاع على بالهم. صحة رمضانكم، ان شاء الله ندوزوها بالصحة والهنا، وان شاء الله هاوليك هاي فوزي، هاي هاوليك هاو شاف. علاش هكا شفنا بلي يوسف خويا؟ قالوا لا لا، قالوا انا حاب نولي نتبع وين وريني. معليش اخويا، صحة يوسف. صحة رمضانكم، صحة فطور.